Farid Lousleti, j'ai 26 ans et je suis professeure de chant à l'école de musique Algorithme. مرحبا بك. عايشك. Nadel Arfaoui, 23 ans. Je suis étudiante en ma deuxième année master sciences criminelles. وملي أنا صغيرة نحب التمثيل برشا. أنا سيرين بن عربية، عمري 31 سنة، متزوجة وعندي بنية 3 سنوات، وجيت من نابل وأنا مغرومة بالتقديم. مرحبا بك سيرين. حبيت نعرف من عندك أنت اليوم هوني بهدف شنو؟ والله الهدف متاعي اليوم إني نحب نقدم شنو في داخلي. أنا مغرومة برشا توسكي أنيماتريس سورتو في مجال الطبخ. حبيت نخرج شوية من التيميديتي متاعي ونقدم معناها موهبتي قدام العباد. عندي أنا سي ان تشالنج ريليفي. شنو العلاقة بين الثقة والتوسيل نتاع الموهبة نتاعك؟ حسيت معناها ان انا اترافير سو كونكور حبيت تشجع معناها لي جون كي اون ان تالون كاشي انهم يبينوا رواحهم ما يقعدوش كاشي معناها بينهم وبين روحهم معناها الحاجه هذيك. C'est-à-dire que passer devant des gens, enfin, نتعدى قدام عباد، نحكي قدام عباد، نغني قدام عباد، معناها faut vraiment avoir confiance en soi ونحاول معناها j'exploite cette confiance. اللي خلاني موتيفي باش نشارك في كونكور غنانا اون كونفيونس هو اللي انا ما جاتنيش فرصه باش نعرف موهبتي قبل، دونك كي ريت الكونكور حسيت اللي هذه هي الفرصه اللي لازم نستغلها و en même temps باش نربح كونفيونس في روحي على خاطر جو سوي ان بو تيميد قدام بوبليك. C'est mon frère qui m'a inscrite à ce concours. Il m'en a parlé et j'ai trouvé ça très très intéressant vu que j'adore la musique et je me suis dit oui pourquoi pas. أنا مغرومة بالتقديم وحبيت الموهبة ليا نقدمها قدام الناس معناها يشوفوني. en plus حبيت نعطي نظرة أخرى للمرأة المتحجبة في تونس. حبيت نسألك تخدم ولا؟ وي نخدم. باش تخدم؟ نخدم كونتابل. داكور. ومغرومة بالانيماسيون ولا بالطبخ؟ أنا مغرومة بالطبخ وديما كي نبدا في كوجينتي ونطيب الكل نبدا نطيب ونحكي كوم كوا معناها ديمونستراسيون تاع لي غوسيت والكل. وشنو أكثر حاجة تحب تطيبها؟ والله أنا نحب الماكلة التونسية ونحسها. لا تحب تطيب رز جربي. بيتناش تعملي تو ديمونستراسيون تطيب في رز جربي وتحكي المتفرج كيفاش طيبوا؟ باهي ناخذوا أول حاجة قطع معدنوس وقطع سلق وقطع سبناخ وبصل. يعني وبعد نخلطوا الخليط هذاك الكل مع اللحم اللي ديجا مفوح، نعبيو المقفول بالماء ونحطوا الخضره هذيك والروز مخلطين ببعضهم في الكاسكاس ونغطيوها بالكدا وتطيب لمده ساعه ساعه ونص. بون انا فهمت شويه الموهبه نتاعك، ما نحب نزيد نسالك شنو الموهبه نتاعك؟ نغني. تغني. باهي نجم تعمل لنا une petite improvisation؟ Oui. Vas-y. المشكلة اللي j'ai oublié. سير خذ وقتك. On t'attend. Improvisation, j'ai choisi une chanson de Sam Brown, Stop. All that I have is all that you've given me. Wrapped in her arms, I see you across the street. And I can't help but wonder if she knows what's going on. شنو موهبتك؟ تمثيل. باهي اش قولك كان تعمل لنا une petite improvisation؟ نعرفش بالانجلي. كيما تحب كيما تلقى راحتك. حاجة شفتها قبل ولا؟ بون انسبيري من حاجة شفتها مي فما حاجات معناها أنا اللي خلصتها. Vas-y. Everybody loves you, and I understand. And when they finally turned me into a monster, they came and asked, "What happened to you? You were so sweet." I'm not sweet. Bien. أول حاجة ما مثلش قدام عباد معناها ديما وحدي، ثاني حاجة ديما بالانجلي عمري ما عملت حاجة. كي يجيك مخرج يقول لك أنا مثلا مخرج نقول لك كيفاش تمثل ولا حاجة، أما وحدي ما نجمش ما تجينيش فكرة. أنا نعطيك أنا سيتواسيون وأنت مثلها. اش قولك؟ ما نتصورش كان جرب ça va être bien. أنا نعطيك أنا سيتواسيون وأنت جرب. بي دونك ما نجحتش في الباك
On vient de t'annoncer que tu as نجحت في الباك. أنا توا قلت لك ما نجحتش في الباك. ما j'arrive pas à réagir. باهي نجحت في stressée الباك. par ça. نجحت في الباك. سهلة عادي. ليه؟ نحب نعرف منين سمعت بالكونسيبت وكيف باش تتعدى في ليميسيون كلام الناس شنو تحب تقدم. انا سمعت الكونسيبت هذا في على الباج فيسبوك، بعثت دونك الانسكريبسيون نتاعي وهاني هون اليوم، وان شاء الله كيف باش نتعدى في كلام الناس. نحب نقدم وصفه سهله والا استيوس تعاون المراه في المطبخ. كي طلبوني وقالوا لي انك تقبلت في كونكور نانا اون كونفيونس parmi les 5 premières، فرحت برشا وحسيت اني الثقه رجعت لي من اول وجديد. فرحت برشا كي كلموني. اول حاجه ما كنتش متوقعه معناها دونك جاتني سوربريز، وثاني حاجه فرحت حسيت لي فرصه نتاعي جاتني. الكونكور سمعت بيه من الباج فيسبوك نانا تونيزي. وبالنسبه للبروغرام شنو تحب تقدم لنا نهار اللي باش تعدى في التلفزه؟ نحب نخرج من الشامبر والمرايه نحب نخرج للعباد. Pour le concept, خويا il m'a fait la surprise, قال لي voilà, il y a un concours, معناها اعمل l'inscription, ça va être très intéressant pour toi. زيدا كيف كيف c'est surtout une question de confiance, معناها j'ai bien envie d'améliorer ça. Pour le passage في كلام الناس, ça va aussi être نفس الخدمة. C'est une émission qui est très intéressante. اللي حسيته كي كلموني c'est que فرحت برشا كي اي عبد qui participe à un concours معناها يستنى باش يكلموه. Donc pour moi c'était une très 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 bonne nouvelle. كان اليوم انت tu seras la gagnante في le concours هذايا فاز talent. شنو هو اللي تزاتونت من الكونكور هذا؟ شنو تستنى من الكونكور نانا اون كونفيونس؟ شنو باش يزيدك انت؟ والله انا كي جيت اليوم وحضرت نحس رجعت لي الثقه ورجعت هكا رجعت فيا الثقه، خاطر تعرفوا المراه بالخدمه وبالدار وروتين الحياه تبعد شويه على توسكي دي زيفينمون والكل. رجعت لي شويه الثقه وان شاء الله. كيفاش قولي كيف رجعت لك الثقه؟ لو فيت انت جيت معناها تو بارتيسيبي ا سو كونكور. الكوراج اللي جاني باش انا جيت اليوم وخديت معناها ديبلاسيت وركبت في الكار باش جيت اليوم هذايا برك رجع لي معناها فما لا بون فولونتي. وي بيان سور. اتوقع حياتي باش تتبدل برشا، خاطر فما فرق كبير بين انك تمثل وحدك في بيتك قدام المرايه وبين انك تخرج وتتكلم قدام العباد وتوري موهبتك معناها بكل ثقه. Maintenant confiance déjà, à خاطر savoir que j'ai gagné un concours حاجة باهية برشا. Je me dis finalement j'ai réussi ou c'est que si on m'a fait gagnante c'est que je l'ai mérité. Le concours avait surtout comme changement qui pourrait m'apporter il y a la confiance en moi, le fait de passer devant des gens. Disons que c'est un challenge donc نحاول je fais de mon mieux فيه. Et puis voilà. Donc la gagnante pour cette phase-là, c'est Feriel Ouslati. Mabrouk. يعطيكم الصحة زادة نادي سيرين pour votre participation. Merci beaucoup. Donc la journée تعدت حلوة برشا avec beaucoup de belles émotions avec les différents talents اللي تعداو. La candidate donc la gagnante عندها صوت حلو ياسر. D'ailleurs qui غنيت vraiment on avait toutes beaucoup d'émotions par rapport à sa voix. المشكلة c'est que ما عندهاش ثقة في نفسها et la preuve c'est qu'avec toute la compétence تاع الصوت الحلو كي جات باش تتكلم devant la caméra elle a oublié les paroles ما نجمتش تكمل. Donc l'idée c'est de l'accompagner في la journée coaching talent pour qu'elle réaccède à son plein potentiel
باش تنجم تستعمل الطاقة اللي عندها ولا الموهبة اللي عندها de la meilleure manière qui soit.